الرحيم. اليوم 2/2/2017 الساعة ب7 الصبح. حاليا هذا تاريخ دخول الجيش العراقي 1981. حاليا راح اسبح بنهر الغراف بهذا البرد جويريد. خلينا نشوف ابطال الجيش العراقي. يا الله. حياك الله ابو محمد، حياك الله. حاليا هذا الجو حلو. اليوم 2/2/2017 الساعة 6:45 الصبح في قوائل حي بنهر الغراف، وهاي سدة الغراف. تحياتي ابو جاسم. اقطع ابو جاسم. بالتصويب.